Coucou les amis, j'espère que vous allez bien et bienvenue dans ma chaîne YouTube l'univers de Lina ومرحبا بكم في فيديو جديد. I made my bed and now I lay my head in it. And I'm sorry I'm not perfect, but I knew that I wouldn't be. I guess it's for the best, you know the worst in me. اليوم عندي حصة رياضية اون بلانير وراح نديكم معايا به تشوفوا كيفاه نستمتع كي نمارس الرياضة في الطبيعة. وفي اخر الفيديو رايحة نهضر لكم على فوائد الرياضة في الهواء الطلق. كملوا لا فيديو للاخر. قبل ما نبداو ما تنساوش ديروا لايك على فيديو، طابونيو لاشين باش تدعموني وتنضموا لاصدقائنا وتفعلوا زر الجرس لا كلوش باش تكونوا نتوما اول ناس يشوفوا لي فيديو اللي نحطهم. هيا فلننطلق. Comme d'habitude, ماشني وحدي، جو سي اون بون كومباني. اليوم قررت نبدا بلا مارش غابيد، والمشي السريع في حد ذاته رياضة عندها فوائد كبيرة لصحة الإنسان وللياقة البدنية. Il faut bien respirer كيما ما نفلوصيكم. وأهم حاجة عند ممارسة الرياضة في الهواء الطلق هي التعرض لأشعة الشمس اللي هي أقوى مصدر للفيتامين دي، وهو فيتامين مهم جدا جدا لصحة الإنسان. بعد ما درت une marche rapide et une bonne course بديت ندير في les exercices de cardio. وكاينه نصيحه حبيت نمدها لكم تاخدوها بعين الاعتبار كي تمارسوا الرياضه اون بلانير، هي انه لباسكم الرياضي لازم يكون ملائم للطقس. يعني كي تكون سخانه البسوا لباس خفيف به الجسم يتهوى، وكي يعود البرد البسوا لباس دافئ. Got me riding hooks, got me feeling like a rook. I don't do it by the book, but for you I'll take a look. Don't know what your mama took, sweet and spicy like a cook, yeah. I'll keep it real, let's make a deal. Buy you a meal if you just let me feel. Get out your heels, grab on the wheel. Back to my place at the top of the hill. Don't have regrets, I know what's next. She need a fresh, I'll be back in a sec. Look at them legs, don't make me beg. Back to the room, let me show you my bed. Touching on your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. ونزيدكم نصيحة بخصوص الحذاء اللي تمارسوا به الرياضة، لازم تخيروه مناسب ومريح. وبخصوص المقاس لازم ما يكونش الحذاء ضيق على الرجل كما ما لازمش يكون واسع، لازم تخيروا المقاس الصحيح. وكاينه ميزه خاصه لازم تكون في حذائك الرياضي اللي تلبسه كي تمارس الرياضه في الطبيعه، واللي هي لازم يكون قوي ويقاوم الصدمات. وكما ما نقول لكم لازم ما تقطعوش عملية التنفس، سورتو في الهواء الطلق، وين لازم تبروفيتيو من الأكسجين وتعمروا لي بولمون تاعكم بشهيق عميق وزفير. You've ever seen, just trust me, take a ride down to Huntington Beach. Yeah, I'm feeling good with the drink in my hand. I lay out, man, working on a nice tan. Gotta compete with
These ladies, damn, a quick scan of the sand and you'll understand. If you like it during the day, just wait till night. You hit the bars and the ladies looking at a sight. Bright lights, jeans so tight, it feels so right. Cost $20 just for a goose and Sprite, but that's alright, cause now we out living the life. Out in Cali, there's a couple thousand Mrs. Rights. Another day in the life of the sleepless nights. If you ain't never been. وأحسن حاجة هي إنكم تكتشفوا الطبيعة وخباياها الجميلة. دركاني مروحة وزدت جريت شوية في الغوتور. أنا رجعت لكم لزامي بعد ما كملت لا سيونس دو سبور تاعي باش نهضر لكم على فوائد الرياضة في الهواء الطلق، ونبداو بالفائدة النفسية. الجري أو المشي في الهواء الطلق مفيد وفعال لعلاج الاكتئاب، ويجعل الناس سعداء بنسبة 50%، خير من لي زونطرينمون في لي سال فيرمي، يعني في القاعات المغلقة. وينقص من الشعور بالتوتر، القلق والغضب. دراسات بينت باللي الأطفال اللي عندهم نقص الانتباه وفرط النشاط عادت عندهم قدرة كبيرة على التركيز بعد المشي لمدة 20 دقيقة في الحديقة أو في الهواء الطلق، عكس الأطفال اللي كانوا يلعبوا بين العمران وفي مناطق سكانية ملقاوش تحسن. وأيضا ممارسة الرياضة في أحضان الطبيعة وفي اللاناتور تخليك تشعر بالهدوء النفسي والاسترخاء. بعد ما كملنا مع الفائدة النفسية نروحوا للفائدة الجسدية. ممارسة الرياضة في الهواء الطلق تقوي الجسم والنفس، مثلا الركض، المشي، ركوب الدراجات الهوائية يقويوا الجهاز القلبي الوعائي ويحصنوا الجسم ضد الأمراض. كاين عالم رياضي ألماني وضح باللي اختلاف درجة الحرارة والرياح ينشطوا الجهاز المناعي عند الإنسان. ممارسة الرياضة في الحدائق العامة ولا على الشواطئ تساعد في تحسين عملية التنفس، زيادة نسبة الأكسجين في الدم، وتنشط الدورة الدموية. لو سبور ان بلان اير مفيد جدا للمرضى الربو اللي مرض باللازم، ولي ميدسان ديما يوصيو المرضى اللي عندهم مشاكل في التنفس انهم يمارسوا الرياضه، خاصه المشي السريع لا مارش غابيد في الهواء الطلق، على خاطر تساعد بشكل كبير على توسع الرئتين لي بومون والحفاظ على صحه القصبات الهوائيه.
النقطة اللي بعدها والأخيرة هي حرق المزيد من السعرات الحرارية. بمجرد أنك تتعرض لأشعة الشمس خاصة الصباح بكري تخليك تفقد الوزن بشكل واضح. وايضا مقاومه الرياح الطبيعيه، يعني كي نجري ولا نديرو بالليفيلو بالدراجات الهوائيه ونعكسوا الرياح، هذا الشيء يخلي الحركه تاعنا اصعب وينشط الياف العضلات المسؤوله عن القوه، وهكا نحرقوا بلوس دو كالوري ونفقدوا الوزن بشكل اسرع. Won't turn down a second chance. I'm too selfish for that. I let you fall again. Now that you know that I'm no good, babe. وهكا نكونوا كملنا مع فوائد الرياضة في الهواء الطلق. حاولت نذكر لكم الأهم منها، إن شاء الله تكونوا استفدتوا منها، وإن شاء الله نكون حمستكم إنكم تديروا لو سبور أون بلان إير ولا في الطبيعة. وصلنا لافان تاع لا فيديو، إن شاء الله تكون عجبتكم، واني فرحانة بزاف اللي شاركتوا معايا ولا شاركت معاكم لا سيونس دو سبور تاعي أون بلان إير. قبل ما نكملوا ما تنساوش ديروا لايك على فيديو، طابونيو للشان باه تدعموني وتنضموا لأصدقائنا، وتفعلوا زر الجرس لا كلوش باه يجيكم دي نوتيفيكاسيون كل ما نحط فيديو جديد، وتبارطاجيو لا فيديو مع أصدقائكم. وما تنساوش تاني تتابعوني على مواقع التواصل الاجتماعي. ما تنساوش تاني تتابعوني على مواقع التواصل الاجتماعي اللي رايحه نحطهم لكم في الديسكريبشن بوكس. بقاو اوفياء للقناه واستناو لي فيديو جدد. تشاو. Think I had to do it on my own, but I'm never alone now.